مستر اكس. المهم. l'an 2012 عام ال vote، ça fait 7 mois ملي داروا انتخابات تشريعية وباقي يومين على الانتخابات البلديه. بين ال vote الاول والثاني تبدلت حاجة واحدة برك، les panneaux زرق اللي زادوهم. مازال رئيس حزب ما يعرفش يقول ثلاث كلمات قدام بعضهم. باش نحاجيكم ولا نقول رقدكم ولا نديركم دراري. مازال يلصقوا les affiches وين جات، mais vraiment وين جات. و bien sûr مازال كيف داير حالها. إلى فاعلين حقيقيين في هذا البلد، شركاء حقيقيين في الحكم. كي تتفرج خطاب تاع مترشح في التلفزيون ت remarquer باللي 50% كلام ماشي مفهوم، الوحدة 25% كلام يتعاود، أيها المواطن، أيتها المواطنة، أيتها المواطنة، أيها المواطن، أيتها المواطنات، أيها المواطن، أيتها المواطنات. 25% اللي محيرتني ما عندناش 10 احزاب، 20 حزب ولا 30 حزب، عندنا اكثر من 50 حزب ونصهم عندهم اسماء bizarres كيما حزب الخط الاصيل، اكثر من 50 حزب. واذا قلنا كل حزب عنده قائمة فيها 15 candidats موزعين على 1541 بلديه في الجزائر، تعطينا اكثر من مليون مترشح، وهذه حاجة bizarre. نرجعوا les affiches، وكما قلت الحيوط كاع تعمروا بهم، alors ولاو يلصقوا في les poteaux، في les plaques، في الشجر، في الحجر، في كل مطر. Capable تنوض الصباح تلقاهم لاصقين في la chambre تاعك. كاين des candidats تلقاهم مصورين normal، وكاين واحد اخرين يحبوا يهضروا معاك من l'affiche. ننتخب البلاد هذه مات عليها 1.5 مليون شهيد، من ماذا بكم في الحزب تاعي نسحق 1.5 مليون صوت، ارواح تنتخب يا مواطن. من بين كاع les affiches هذه اللي ضحكتني اكثر، بالك تبالك normal كي تشوفها la première fois، بصح كي تركز مليح تعرف بلي Photoshop مرة من هنا. وين كاع les candidats لبسوهم costume واحد noir و chemise و cravate mauve. المهم في البلدية نتاعنا ما على باليش شكون راح يديها، بصح على بالي بلي في خدمة كبيره، اولها ينفخ ما دارو. J'espère فوتيت على 007. تنساوش ديروا j'aime على la page officielle وتشوفوا les autres vidéos.